عسلامة ومرحبا بكم. هذا مهدي يحييكم. مرحبا بكم على قناة سبور نيوز هاش ام. جولة الإثارة والتشويق، ملخص للجولة 24 من البطولة التونسية المحترفة. باش نحكيو في الفيديو هذا على جديد الجولة 24 بطولة تونسية اللي كانت مليئة بالمفاجآت، الأهداف القاتلة والتقلبات اللي قد تحدد مصير اللقب والفرق المتأهلة للمسابقات الإفريقية. من المستفيد الأكبر، من الخاسر الأكبر، ومن الفريق الذي قد يكون بصدد فقدان كل شيء. ابقوا معنا حتى للنهاية وتابعونا. أن هذه الجولة لم تكن مجرد 90 دقيقة على الملاعب، بل كانت حربا كروية بكل المقاييس. الترجي الرياضي التونسي في اختبار صعب. هل بدأ الضغط يؤثر على المتصدر؟ الترجي الرياضي التونسي دخل الجولة وعينه على الابتعاد الصدارة، لكنه اصطدم باتحاد بن قردان العنيد. المباراة بدأت بحذر شديد، ولا الترجي حاول فرض سيطرته منذ البداية، ولكن كما يقول المثل الهجوم وحده لا يكفي، عليك أن تحمي مرماك أيضا. نرجع للمباراة واللي في الدقائق الأخيرة كانت درامية بكل المقاييس. كانت درامية على اتحاد بن قردان، والترجي الرياضي التونسي تمكن من تعديل النتيجة عن طريق ضربة جزاء سجلها يوسف البليلي، وتمكن من حصد نقطة يتيمة مكنته من التقدم في ترتيب البطولة. الاتحاد المونستيري يواصل الزحف نحو القمة. حلم اللقب بدأ يقترب بالنسبة للاتحاد المونستيري. اللي دخل الجولة وهو يعلم جيدا أنه فرصة متاحة لتقليص الفارق مع الترجي الرياضي التونسي، ولم يفوت الفرصة، حيث قدم أداء قوي وأداء طيب أمام أولمبي الباجي، وحقق انتصار مهم جدا، واصبح الفارق بينه وبين الترجي نقطتين فقط. الاتحاد المونستيري ما استسلمش باش ينافس على اللقب حتى اخر جوله، والترجي الرياضي التونسي في اخر جوله يلعب امام الاتحاد المونستيري، ونعتقد انه باش يكون نهائي لهذه البطوله. الفرق كما قلنا توا نقطتين بين الترجي الرياضي التونسي والاتحاد المونستيري، وتبقى جولة حاسمة. قد نشهد سيناريو درامي في نهاية الموسم. ومن جانب آخر النجم الساحلي يسقط أمام ترجي جرجيس اللي فاز على النجم الساحلي في سوسة بالذات بهدف مقابل 0. فهل خرج النجم الساحلي من سباق البطولة أم عنده كلمة أخرى؟ وهي في واحدة من أكبر مفاجآت الجولة. النجم الساحلي تعرض لهزيمة غير متوقعة أمام ترجي جرجيس اللي يواصل موسمه الاستثنائي برغم خروج عديد العناصر. قدمت الإضافة لترجي الرياضي جرجيس ومدربه كذلك كان مشى لمصر. النجم كان قريب من القمة، لكنه تفاجأ بأداء قتالي من أبناء جرجيس اللي لم يرحموا دفاع النجم الساحلي، وسجلوا هدف الفوز الثمين بطريقة جميلة برشا. الهزيمة قد تعني كما قلنا خروج النجم نهائيا من سباق اللقب، لكن تبقى هناك فرصة للمنافسة على المراكز الإفريقية، وهو ما سيجعل المباريات القادمة نهائية بكل المقاييس. النادي الافريقي ضيع فرصة اللحاق بالترجي الرياضي التونسي بعد ما تعادل امام سليمان. النادي الافريقي كان امام فرصة ذهبية ليكون اكبر مستفيد من تعثر الترجي الرياضي التونسي، لكن الفريق لم يكن في الموعد ضد مستقبل سليمان. المباراة انتهت كما قلنا بالتعادل في وقت كان الجميع ينتظر انتصار الافريقي واقترابه اكثر من المنافسة على اللقب، لكن اداء كان دون المستوى والفرصة ضاعت، مما جعل جماهير الافريقي في حالة غضب شديد على المدرب الفريق بيتوني وعلى اللاعبين كذلك. السؤال المطروح: هل ما زال بامكان الافريقي التواجد في المراكز الافريقية
أم أن الأمور يعني بدأت تفلت من بين يديها؟ هل يتمكن الإفريقي من الترشح لأحد المسابقات الإفريقية؟ الملعب التونسي يعود بقوة، هل يخطف يعني بطاقة للترشح لأحد المسابقات الإفريقية؟ الملعب التونسي كان من أكبر المستفيدين في هذه الجولة، حيث حقق فوز مهم خلاه يقرب أكثر من المربع الذهبي، يعني الأربع مراتب الأولى. أداء يعني مميز وانتصار مستحق جعل الفريق يقلص الفارق مع النادي الإفريقي إلى 4 نقاط فقط. إذا واصل يعني الملعب التونسي بهذه الديناميكية وهذا اللعب الجميل والمردودية، فقد يكون أحد أكبر مفاجآت الموسم، وربما يخطف مقعد إفريقي كما فعل في الموسم السابق في اللحظات الأخيرة من عمر البطولة. يعني الترجي الرياضي التونسي في الصدارة، وراه المستير بنقطتين، ونلقاو النادي الافريقي والملعب التونسي وكذلك النجم الساحلي والجرجيس في ملاحقة يعني متصدر الترتيب. الجولة القادمة باش تكون مميزة، ويعني المواجهات ستحدد بشكل كبير يعني ملامح البطل متأهلين إلى المسابقات الإفريقية، وحتى الفرق المهددة بالنزول أن الأقرب للفوز بالبطولة. الترجي لا يزال في الصدارة، ولكنه لم يعد مرتاح كما كان. الاتحاد الرياضي المونستيري يقترب النجم وترجي جرجيس في المنافسة، والملعب التونسي قد يكون الحصان الأسود بالنسبة للبطولة التونسية هذا الموسم. السؤال يعني من ترون الأقرب للظفر باللقب، وهل يمكن الاتحاد المونستيري خطف البطولة من الترجي الرياضي التونسي؟ اكتبوا لنا تعليقاتكم وتوقعاتكم، ولا تنسوا كذلك اللايك والاشتراك ومشاركة هذا الفيديو ومتابعة القناة. كل جديد يأتيكم على قناة سبور نيوز هام فيما يخص البطولة التونسية والكرة العربية والعالمية. نراكم في الجولة القادمة إن شاء الله، وأنا مقالك نقول لكم هذا مهدي يحييكم إلى اللقاء في فيديوهات أخرى. إلى اللقاء.